بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومرحبا بالجميع. أهلا وسهلا بكم. نرحب بكل المشتركات اللي انضموا لقناتي، نقولهم مرحبا بكم خياتي، واللي مش منضمين نتمنى يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس حتى يصلهم كل ما هو جديد. راح نبدأ على بركة الله. قبل ما نبدأ نصلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. خيتي عذروني على الغياب بهذه الفترة، والله صراحة لظروف صحية، كان عندي شوية برد وكان عندي زكام، فأعتذر منكم. جبت لكم هذا البدعية ال simple سهلة من دون ما تدي قياسات كبيرة ولا تنغبني في الأكمام. راح نقول لكم شحال راح نستحق في هذا الروبا وندخل مباشرة بلا ما نطول عليكم خياتي. هنايا أنا ديت مترتين من قماش فبران بعد ما شمخته، ماهوش كاع كامل مترتين، يعني متر وثمانين سنتيمتر. بعد ما شمخته اصبح عندي متر وستة وخمسين سنتيمتر. هذا هو القياس اللي تحصلت عليه. راح نجي نطويه على 4 بهذا الشكل، نطويه على 2 نزيدو نطويه على 2، يعني هنا نطويه على 4. وراح نجي نفصل الرقبة الأمامية والخلفية. وهنايا الأخوات اللي ينغبنوا في الأكمام نقول لكم هذا البدعية سهلة سهلة سهلة، راح تجيكم ما شاء الله للبنوتات، ما تجي طويلة ما تجي قصيرة، و standard تلبس la taille L XL double XL. صدقوني خرجت ما شاء الله غير galon تاع les pompons وتجي روعه. كما شفتوا معايا خياتي انا رسمت الدورة تاع الرقبة، ديت 8 على 4 سنتيمتر، هذه الرقبة الخلفية. زدت كذلك هبطت بحوالي 15 سنتيمتر للرقبه الامامية. نجي من عند هذيك الدورة او القياس تاع 8 سنتيمتر راح نعمل هذاك الميلان، نهبطوا ب 3 سنتيمتر ونحدد الدورة تاع الذراع. انا ديت هنايا الدورة تاع الذراع 24 سنتيمتر، لاني صراحة راح نخيطوا عند وين عملنا هذاك الميلان ونزيدوا نهبطوا من تحت نديروا خياطة، فلهذا ديت هذاك القياس حوالي 24 سنتيمتر تاع الدورة تاع الذراع. نجو من جهة المغلوقه كذلك نحدوا دوره تاع الصدر ونعملوا هذيك الدورة تاع الذراع ونهبطوا évasé للاسفل بكل سهولة. انا هنايا راح نخلي خياتي يتبعوا الفيديو الاخير باش تنجحوا في هذا الجبة او البدعية. صراحة هذا الموديل راه قديم وجد سهل ويخرج في لبسته متحوف وجميل ما شاء الله، فما عليكم غير تبعوا الفيديو الاخير وتحطوا كامل القياسات اللي عندكم وتخيطوها بكل سهولة. صراحة عملت هذا الفيديو للاخوات اللي يخافوا وما يعرفوش الاكمام، فنوصيكم بهذا الموديل. هذا الموديل صدقوني يمشي على مدار السنة او على مدار السنين، ما تبدلش وما تغيرش، ويبقى دائما رائج في البدعيات، يخرج ما شاء الله، فنوصيكم به. وراح نخلي خياتي في هذا الفيديو، فما عليكم غير تتركونا تعليق حلو كيما نتوما، يزيد يحفزنا اكثر واكثر باش نزيد نمدلكم كل ما هو جميل وكل ما هو جديد. فما تنسوناش من صالح الدعاء وتتركونا like للفيديو، ويا ريت تبارطاجوه مع الاهل باش تعم الفائدة وتزيد تكبر قناتنا بوجودكم الرائع. راح نخليكم في امان الله، وبقية نهار سعيد ويومكم سعيد ان شاء الله، ودمتم اوفياء القناة. والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد اخر، وما كثرش عليكم الكلام، ومع السلامة وفي امان الله. سلام.